بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم خياتي في قناتي مطبخ امنا. نبداو la vidéo تاعنا بهاد les pancakes هادو اللي يجوا من اروع ما يكون. شوفوا لي la couleur تاعهم بزاف شابه وناجحين من اول تجربه، غير بال fouet بلا batteur لا والو، ويجوا خفاف ومقطنين وبزاف بنان، والاهم من ذلك يوجدوا غير في وقفه. قبل ما ندخلوا في تفاصيل الوصفة ما تنساوش تخلوا لي j'aime او commentaire هكاك باش يلحق الاكبر عدد من الناس ويستفادوا منه كامل. ما نطولوش، نبداو مباشرة في الوصفة. واش نحتاجو في الوصفة تاعنا؟ نحتاجو زوج حبات تاع البيض يكونوا بدرجة حرارة المطبخ، وزوج مغارف كبار نتاع السكر، ورشه نتاع الملح. نخلطوا مليح المقادير، ومن بعد نضيفو كاس تاع الحليب تاني يكون بدرجة حرارة المطبخ. نخلطوا مليح هذا الخليط، ومن بعد نضيفو مغرف صغيرة تاع la vanille وكاس ونص نتاع الفرينة. نخلط الخليط تاعي مليح مليح باش ما يكونليش هذوك الحبيبات تاع الفرينة. كيما راكم تشوفوا لهنايا نتحصلوا على هذا الخليط. ومن بعد هنايا في الاخير نضيفوا مغرف صغيرة نتاع خميره الحلويات وزوج مغارف كبار نتاع الزيت. voilà كيما راكم تشوفوا لهنايا نكونوا كملنا. نخلط الخليط تاعي مليح مليح كيما راكم تشوفوا. هاد الوصفة تحضريها في وقفه، ال goûter تاع ولادك تحضريها في وقفه. تكوني عجزانه باش ديري لهم حاجة هكاك القهوة، ديري هاد الوصفة راكي رايحة توجديها في وقفه. شوفوا لي لهنايا بعد ما خلطت الخليط تاعي، شوفوا لي القوام تاعو روعه. هنايا دروك راني رايحة نطيبهم. نجيب المقله نتاعي، لازم تكون نوعية جيدة اكيد باش ما يلصقوليش. ومن بعد نطيبهم. هنايا السر تاعهم في الطياب، لازم تكون النار متوسطه، ما تكون قليله ما تكون قاويه. voilà كيما راكم تشوفوا، كي تشوفوهم بداو ينشفوا من الفوق من بعد قلبوهم كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. يجوا بزاف خفاف ومقطنين. شوفوا لي la couleur تاعهم بزاف شابه. شوفوا لهنايا من بعد ما كملت الكمية تاعي كامل طيبتها، تحصلنا على هاد les pancakes اللي من اروع ما يكون. دروك يجي وقت التزيين. انا هنايا درت لهم ال banane ودرت لهم الشوكولا. كيما على بالنا كامل الاولاد يبغوا الشوكولا. نتوما التزيين اكيد اختياري، واش موجود عندكم في البيت زينوا بهم les pancakes تاعكم. voilà هنايا من بعد ما كملت وصفتنا النهار اليوم اللي كانت les pancakes. هاد الوصفة بزاف سهلة وتحضريها في وقفه وناجحين 100%. شوفوا لي كيفاش يجوا خفاف ومقطنين وبنان بزاف بزاف. صدقوني هاد الوصفة روعه، خبوها عندكم راهي رايحة تسلككم. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وصفتنا النهار اليوم. جربوها وقولوا لي في les commentaires كيفاش خرجت معاكم. متأكدة راهي رايحة تعجبكم وراكم رايحين ديروا بها حالة، لأنه هاد الوصفة ناجحة 100%. نتمنى يا ربي تكون عجبتكم وصفتنا النهار اليوم وكنا خفاف على قلوبكم. استنوني في الفيديو الجاي مع وصفة جديدة إن شاء الله.